الرحمن الرحيم. هذه الرؤيا من أغرب وأعجب الرؤى التي مرت علي، يعني لم أسمع مثلها. الرؤيا دي أوردها الأستاذ الكاتب المصري أنيس منصور في كتاب أرواح وأشباح. تمام؟ اسمعوها لآخرها فهي عجيبة، وأعطوني تحليلاتكم في التعليقات. يعني فعلا يعني كلما تبحر الإنسان أو سبح في عالم الروح وجد عجائب، يعني فعلا أحكام مختلفة ويعني مجال مختلف عما نحن فيه. اسمعوا هذه العجيبة. هذه العجيبة أوردها الأستاذ أنيس منصور تحت عنوان بالضبط كما رآها في النوم. أوردها في حوالي 10 صفحات من صفحة 96 في كتابه أرواح وأشباح إلى صفحة 104. سأحاول أن أوجزها لكم بقدر الإمكان. بيحكي الحكاية بيحكيها قبطان أمريكي يسمى كلارك، هو جالس مع سفير الولايات المتحدة الأمريكية في مدينة نابولي في إيطاليا سابقا. الكلام ده المفروض أنه سنة 1853 هجرية. المهم يعني في البداية وقع بينهم مناقشة في مسألة الإيمان بالأشباح والأرواح والأشياء. المهم يعني مناقشة لا تهمنا بقدر ما يهمنا ما حكاه كلارك اللي هو القبطان. ده قبطان كان شغال في المحيط الأطلسي، شغال بالسفينة ما بين شماله وجنوبه. فبيحكي قصة يعني تعتبر عجبا عجابا. وهنا زي ما قلنا احنا بنورد بعض القصص عن مسلمين وعن غير مسلمين، وعن أناس يؤمنون بالروح وأناس لا يؤمنون بالروح، وبعض الأحيان يكون بعض الناس مؤمنين وبعضهم يكون من الملاحدة. لكن تجد ان الكل تقريبا بيتفق على ان في عالم وفي مجال مختلف عن مجالنا، وبتحكمه قواعد مختلفة اللي احنا كمسلمين بنسميه مثلا عالم البرزخ، او بنسميه يعني عالم الغيب، عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. المهم اسمعوا الحكاية ويعني حاولوا أن تفكروا في تحليل ما وقع في تلك الحكاية العجيبة. الكلارك المهم بعد المناقشة في مسألة الروح، تؤمن بالروح مش عارف ايه، والأرواح والأشباح تعرفون. المهم بدأ يحكي القبطان الأمريكي كلارك بيقول إنه كان في رحلة مرة بين ريفل بول في بريطانيا ونيويورك، رحلة، وبيقول احنا كنا في البحر لمدة 6 أسابيع يعني في البحر. طيب وهم على السفينة في يعني قرب الغروب، قرب المغرب، فوجئ بالضابط الأول أو كبير ضباط السفينة، كما قلنا الكلام ده في 1853. كبير ضباط السفينة جايله وهو يعني في حالة من الانزعاج والخوف. فكلارك القبطان مسؤول عن السفينة، سفينة كبيرة، فبيقول له في ايه؟ قال له في على ظهر السفينة رجل غريب. قال له ازاي يعني؟ قال له انا كنت بجهز يعني سرعة السفينة وبعض الاحداثيات والاشياء، وبعدين بلتفت خلفي حتى أخاطبك أو أسألك عن السرعة المطلوبة، فوجدت على مكتبك شخصا لا أعرفه، فحاولت أن أكلمه فلم يرد علي، فجيت لك على طول. قال له طيب روح ناديه أو روح هاته. فالقبطان بيقول للضابط هاته، فوجده خائفا، قال لا تعال معي. فالمهم فراحوا إلى المكان المكتب القبطان فلم يجدوا أحدا. القبطان قال أنا كنت متأكد إن ما فيش حد، تعبان يمكن أو موهوم أو شيء. قال له لا أنا متأكد إن
أنا شفته وحاولت أكلمه لكن لم يرد علي. ثم اتجه الضابط إلى المكتب وأتى بورقة مكتوبا عليها، الورقة مكتوبا عليها، قال أنا رأيته وهو في يده أو يكتب على ورقة، فجاء بالورقة وقال أهي مكتوب عليها توجهوا إلى الشمال الغربي. فالقبطان قال يمكن ده من خط الضابط ولا من أي حد يعني، فقال طيب اكتب كده بخطك، فكتب بخطه فوجدوا بعيدا عن الخط الموجود، وأمر من في السفينة واحدا واحدا أن يكتبوا بخطوطهم اتجهوا إلى الشمال الغربي، فلم يجد خطا يشابه ذلك الخط. المهم ده الكلام ده يعني كما قلنا قرب المغرب. فيقول القبطان فظللت في الليل أفكر وأنا منزعج، معناه أن يوجد أحد أو شخص غريب على السفينة. فالمهم اليوم الثاني صباح يعني تحيرت، لابد أن أخذ قرارا في اتجاه السفينة الآن. فقلت للضابط ما رأيك لو توجهنا إلى الشمال الغربي زي ما كتب ما يسمونه شبح أو. فالضابط قال وأنا كنت سأقترح عليك ذلك لكن خشيت أن ألا يعجبك. المهم فانطلقوا إلى الشمال الغربي اللي وجدوه في الورقة. المهم فقرب الظهر بعض من في السفينة من الضباط يعني قال أنه يرى من بعيد جبل من الثلج وحوله سفينة محطمة. المهم فاقتربوا من جبل الجليد ووجدوا سفينة اصطدمت به وحولها قوارب. حاول البحارة والركاب أن ينجوا منها، فكلهم تقريبا أو معظمهم قد ماتوا متجمدين يعني خلاص، إلا أنهم وجدوا في قاربين رجلين فيهما حياة. فالمهم فقالوا يعني احملوهم بالراحة وبدقة لأنه كان شبه متجمدين وأي حركة زيدة يمكن أن يقع لهم كسور. فحملوهم بغاية من الرفق وبدأوا في تدفئتهما وصبوا عليهما ماء دافئا. المهم بعد ساعة بدأت ترد فيهما الحياة، لأن رجلان نجيا من السفينة. المهم بعد ما أفاق فأحدهما أفاق وبدأ يتحرك، فالضابط الأول اللي هو شاف ما يسمى بالشبح انزعج من رؤية أحدهما وأخذ يتمتم كأنه ببعض الأذكار أو ببعض الأشياء كأنه رأى عفريتا. المهم بعدها بدأ القبطان السفينة اللي هي الأصلية يناقش الرجلين، فوجد أن أحدهما كان قبطان السفينة الغارقة أو السفينة المحطمة وركب آخر. المهم فقال حمدا على سلامتكم وكذا كذا، وبدأ يعني يتلطف معهما في الكلام، وكان مسرورين بنجاتهما لأن كل من في السفينة تقريبا تجمد ومات مات من البرد ومن الجوع. فكان الرجلان الناجيان فرحين بنجاتهما. المهم يقول القبطان اللي بيحكي القصة كلها انه انفرد بالضابط وقال له انت انزعجت ليه لما رأيت احدهما؟ قال هذا الذي رأيته هو نفس الشبح او نفس الرجل الذي وجدته على مكتبك في سفينتنا. فالقبطان استغرب وانزعج ازاي وكيف يكون. المهم قال فظللت افكر، ثم بعد وقت ذهب الى الرجلين الناجيين اللي هو قبطان السفينه المحطمه والاخر. المهم سلم عليهما وكيف حالكما وتلطف معهما في الحديث،
ثم قال للقبطان السفينة المحطمة أنا أريد منك طلبا. فقال له يعني ما تطلبه مني هو أمر، لأنك يعني أنت سبب في نجاتي، فأؤمر بأي شيء. قال أمر ربما أو طلب غريب، أريد منك بس، وجاء بورقة وقلم وقال أريد منك أن تكتب اتجهوا إلى الشمال الغربي. فقال لا مانع، وكتب. فأخرج الورقة الأخرى التي وجدوها في السفينة في اليوم السابق وأراه الورقة الأخرى، فكانا متطابقين. فتعجب القبطان نفسه، قبطان السفينة المحطمة اللي هو صاحب الخط، وقال يعني كأنه طلب تفسير هذا. قال فقبطان السفينة اللي هي سبب النجاة قال أصلا أنا مش فاهم الموضوع أو مش فاهم تفسيره حتى أعلمك بتعليله أو أجيب عليك. المهم قال القبطان وظللت منشغلا بهذا. يعني من الأشياء اللطيفة أنه هو بيقول يعني أنا مستغرب، أنا سمعت أن في مثلا شبح لبعض الناس بيقول مثلا أو شيء، لكن بالنسبة للميت وليس للحي، ولذلك معاه عبارات يعني لطيفة ربما. المهم قال وازدادت دهشتي، ده كلام القبطان، فكل ما أتصوره عن الأشباح والأرواح أنها لأناس ماتوا أو قتلوا، ولكن هذا القبطان لا مات ولا قتل. اللي هو ده ازاي جاء شبحه أو صورته على السفينة بتاعتنا، وهو المفروض كان في قريبا من الموت، يعني على بعد عشرات الكيلومترات. المهم فتعجب، ثم بدأ يفكر تدريجيا. فطبعا هو رؤية الضابط للشبح دي أو الصورة دي على مكتب القبطان كانت قرب المغرب في اليوم السابق. فجاء القبطان إلى القبطان السفينة المحطمة وقال له أريد أن أسألكما الرجلين الناجيين ماذا كنتما تفعلان في وقت المغرب بالأمس، في وقت دخول في وقت الغروب بالأمس، اللي هو الوقت اللي الضابط شاف الشبح على المكتب. المهم فقال الرجل الآخر بقى، الناجي الآخر مش القبطان، قال أنا شعرت بدنو الأجل ومن شدة البرد والجوع، وكنت في قارب، قبطان السفينة المحطمة في قارب، فقلت آجي ألصق فيه حتى يدفئ أحدنا الآخر، يعني لعلنا يعني نستفيد ساعة من الحياة أو شيئا. المهم قال فانتقلت من القارب الذي كنت فيه إلى القارب الذي كان فيه القبطان السفينة المحطمة، والتصقت به، وفوجئت بعد وقت أن قبطان السفينة المحطمة دخل في نوم عميق. فاستغربت، لكن قلت لعله من شدة التعب، أو لعله يعني طلبا للموت، يعني أو إنه بيموت. المهم بعد فترة استيقظ من هذا النوم العميق، وجدته قد أشرق وجهه مبسوط، وقال سننجو. طبعا ما قالش إن شاء الله ولا شيء، لأنه قال سننجو وستأتي سفينة لإنقاذنا غدا. فقلت له من أين علمت هذا؟ قال رأيت في النوم. فالمهم فالقبطان قال له هذا صحيح؟ قال نعم. وأنا يعني بقى القبطان السفينة المحطمة قال وأنا عرفت سفينتكم، وأعرف شكلها، وأعرف مكتبك، وأعرف يعني أنك كنت لابس يعني كلام غريب إنه أتى به. قال وهز قبطان السفينة الغارقة رأسه قائلا فعلا. قلت هي بالضبط التي رأيتها في النوم، بل إنني أعرف بالضبط شكل مكتبك، وأستطيع أن أصفه لك، وأعرف ملامحك تماما، وأعرف أنك ترتدي قميصا أبيض عليه بقعة حمراء، لقد رأيتها في النوم. وهنا القبطان السفينة اللي هي الأصلية
رفعت جاكيتتي وعريت صدري ورأيت قميصي الأبيض وجدت البقعة الحمراء، أليس هذا شيئا عجيبا؟ ومضى قبطان السفينة الغارقة. ودي الجزئية دي عجيبة ولا أجد لها تفسيرا. قال: ومضى قبطان السفينة الغارقة يقول: بل إنني دخلت مكتبك وفتحت أحد أدراجي ووجدت فيه صورة لطفل صغير. الطفل جميل، ومددت يدي إلى الصورة وقبلتها. ومن العجيب، ده قبطان السفينة المحطمة، خد كأنه في المنام شاف صورة في مكتب القبطان السفينة الأصلية، تمام. ومن العجيب أن الصورة وجدتها تطفو على وجه الماء إلى جواري عندما غرقت السفينة، وظللت أطفو وأسبح حتى أمسكت بالصورة ووضعتها في جيبي وصرخت قائلا، ده القبطان السفينة الأصلية، فعلا اختفت هذه الصورة، إنها صورة ابني الوحيد الذي مات، أين هي؟ ومد قبطان السفينة الغارقة يده إلى جيبه وأخرج صورة الطفل الصغير، وكانت الصورة مكرمشة أو مكرمشة، ولكن ملامح الطفل واضحة تماما. ومددت يدي إلى الصورة، ده كلام القبطان، وقبلتها، إنها الأثر الباقي لابني الوحيد. فبيقول بقى للسفير، لأنه بيحكي له: ألا ترى يا سيادة السفير أن هذا شيء عجيب؟ وأنتم ألا ترون أن هذه الرؤيا كيف هو شاف في المنام لكنه ظهر؟ طب هل هذه روحه تجسدت؟ أنا عندي أيضا أثر حكيته في حلقة مستقلة أورده ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب الروح، أعيد حكايته لأنه يشبه تلك. بيقول ابن القيم في كتاب الروح في صفحة 34: وفي كتاب المجالسة لأبي بكر أحمد بن مروان المالكي عن ابن قتيبة عن أبي حاتم عن الأصمعي عن المعتمر بن سليمان عمن حدثه قال: خرجنا مرة في سفر وكنا 3 نفر، فنام أحدنا فرأينا مثل المصباح خرج من أنفه فدخل غارا قريبا منه، ثم رجع فدخل أنفه فاستيقظ يمسح وجهه وقال: رأيت عجبا، رأيت في هذا الغار كذا وكذا، أي من الكنوز، فدخلناه فوجدنا فيه بقية من كنز كان. يعني في الجامع بين الحكايات دي انه هنا كأن الروح تجسدت وظهرت مرة في صورة دخان، دخل إلى الغار ورأى ما بداخل الغار، وبعدين لما صحي صاحب تلك الروح قام وقال لهم: أنا شفت في الغار كذا وكذا، فلما دخلوا وجدوا الكنز. وهذا أيضا اللي هو قبطان السفينة المحطمة، كأن عندما نام كأن روحه راحت على بعد عشرات الكيلومترات إلى تلك السفينة التي كانت سببا في نجاتهم، ورآه الضابط في صورته، حتى أنه لما رآه في صورته الحقيقية انزعج، لأن من رآه أيضا لو سميناه مجازا شبحا، وإن كان يعني تسمية شبح في الإسلام مش موجودة، فانزعج لأنه وجد نفس الصورة. كيف انتقلت تلك الروح؟ حقيقة أن عالم الروح عالم غريب، كلما سبحنا في بحاره وجدنا أنه أعمق مما نعتقد. هذه حكاياتنا بأردها إلى مصادرها ومن أطراف مختلفة، هي عرضة للبحث والمناقشة، ليست قرآنا ولا سنة، وإنما هو عن بشر يمكن أن يقع منهم الخطأ، وبالتالي يمكن أن تقبلها، يمكن أن تردها، يمكن أن تناقش. وهذا المطلوب، أن احنا نعمل عقولنا ونجتهد، ونسأل الله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.